وجلس يسوع في بيت الله قدام صندوق التقديمات، كيشوف في الناس وهما كيحطوا فيه الفلوس. وكانوا بزاف الناس اللي لاباس عليهم كيحطوا فلوس كتيرة. وجات واحد المراة هجاله ما فحالهاش، وحطت غير جوج شقفات ديال الفلوس اللي هي 2 ريالات. وعيط يسوع على التلاميذ ديالو وقال لهم: نقول لكم الحق، هاد الهجاله اللي ما فحالهاش حطات اكثر من داكشي اللي حطوا كاع الناس في الصندوق، على حقاش هما حطوا من داكشي اللي شايط عليهم، ولكن هي واخا ما فحالهاش حطات كاع داكشي اللي عندها واللي به كتعيش.